Show us. No, no. Guys، اللي بيدعمني من الهدف أضيفه سناب guys. مسكين. لا يعني بطلوا يحزروا البنات، عم يحزروا الشباب كمان. حاضرينه لنور 7 أيام يا حرام هالهاي. شو مطالع شكله، مطالع طيزه. Canın neyi çekiyor? Kunafa çekiyor oğlum. نور يا عيوني، باب عندك 270 ألف. يلا روح افتح. okay ضفتك ضفتك ضفتك. تاني مرة لا تطالع طيزك عشان ما تنحظر. عيب عليك يعني عن جد. ايش عم بتحاول كنت تعمل؟ عم تحاول تعمل اغراء مثلا؟ Hır istemiyor musun? Ne diyorsun anasını? كيف؟ يعني كل هاد كاتبت لكم الهدف واضيفكم سناب، مع ذلك ما عم ترمولي اشي. غريب، في اشي غلط. يعني انا بس ما افتح يوم واحد شو بصير بال live؟ حضريني 100 سنة. طير يا ابن الأحبة. اوف، كله من نور رجعت اسب.